من بنات اليمن بيسونكم برتكان. لا يصين على اختبار النهي، لا والله، لا لها قصور مشيدة في بطني. وكذا هي أمانة الله ويعلم الله يا أخواني إن كل ما قبلت في صوته ولا تذكرتها في ابن حج قدامي وأنا بعمل عيال. فيصير على غشمة يا محمد، الله يطعني على ذاك الماء. يا هاي بتروع على المذمومة، الله لا يعفى عين. يا محمد، الله لا يعفى عينك، الله يعلم الله لا عاد يووي، والله لا يعفى عينك. انا يا ابني بالقبول على يا سيدي اقول لك يا محمد ان اسمع بكلام ذا من فيه على الله نكت ولا قوي البصره ولا كان مسعني ويمنع، ولكن اسمع بكلام ذا من فيه عينا على الله لا ظلوا ما لا بيلقوا ويل اليمن اطلق منه على الشهر. ولكن اسمع بكلام ذا من فيه اي ولا معك لكفة ما حصلوا من هذا الثمره وبيع من قصب ومن حد وعلاه الله منني ويمن اقصد انها قولتك والله. وانا هاي بازركم على الضمان والافلف ما يعكوني وقد وقد نايم انا اشهد